السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم أعزائي الطلبة في محاضرة جديدة من محاضرات الدوائر الكهربية. وفي محاضرة اليوم هنبدأ مع الوحدة الرابعة أو الشابتر الرابع اللي هو بعنوان سيركت ثيورم. وهذه المحاضرة بتتكلم على اللينياريتي بروبرتي، وهي محاضرة رقم 17 من محاضرات المقرر للدوائر الكهربية. وحتلاقوا انه المحاضرات اللي جايه هي عباره عن تطبيق على ما درسناه في الشابتر الثاني والثالث بالتحديد، وبالتالي هذه فرصه كويسه انك انت تستهل الدراسه في اللي هو المحاضرات هذه حتى تراجع معنا اللي هو الشابتر الثاني والثالث. محاضراتنا حتتناول العديد من المواضيع اللي هي انترودكشن كبدايه اي شابتر، مقدمه لايش اللي بدنا ندرسه. هنتكلم على اللينياريتي بروبرتيز، هنتكلم على السوبر بوزيشن، سورس ترانسفورميشن، ثيفنسون ثيورم، نورتون ثيورم، ماكسيمم باور ترانسفير. هدول المواضيع اللي حنغطيهم في هذا الشابتر. وهذا الشابتر طبعا يعني بقربك اكثر شيء من التحليل الحقيقي للدوائر الكهربيه، لانه احنا تعاملنا في الشباتر اللي فاتت مع قانون اوم، مع قانون كيرشوف، وشفنا كيف بنقدر نحسب التيار وبنحسب فرق الجهد على كل برانش او على كل اليمنت. واستخدمنا بعض الطرق التحليليه البسيطه زي النودل اناليسيز والمش اناليسيز في ايجاد هذه المفاهيم المعتمده على مين؟ على قانون كيرشوف وقانون اوم. ولكن اثناء التحليل لم يكن لدينا المجال لتغيير شكل الدائره الكهربيه، يعني كنا ناخذ الدائره الكهربيه كما هي ونتعامل معها كما هي. احنا في محاضرات اليوم حنبدا نطبق بعض النظريات الحديثه التي دعت الحاجه اليها وطورها العديد من العلماء للتعامل مع الدوائر الكهربيه المعقده من خلال استخدام بعض المهارات والطرق لتحويلها بشكل بشكل مناسب نقدر نتعامل معاه. ومن هذه النظريات اللي طلعت اللي هي نظريه نورتون ونظريه ثيفنسون. وطبعا قبل ما ناخذ هذول النظريتين حنتكلم على موضوعين جداد اللي هو اللينيرتي بروبرتيز، سوبر بوزيشن، والسورس ترانسفورميشن، عشان يأهلونا ندخل على هاتين النظريتين اللي هم اسمهم ثيفنسون ونورتون. في هذه المحاضرات هنبدأ بموضوع اللينياريتي بروبرتيز. وكلكم بتسمعوا عن كلمة لينياريتي اللي هي العلاقة الخطية. ايش معنى العلاقة الخطية في الدوائر الكهربية وما هي الخاصية الكهربائية؟ انه linearity properties of an element describing a linear relationship between the cause and the effect. معنى cause and effect اللي هو السورس والاوتبوت. انا عندي السورس اللي هو مصدر الجهد، الاوتبوت اللي هو اللود، فالمسبب هذا اللي هو الكوز، والاثر الناتج عنه. لما انت بتحط بطاريه على لمبه، ايش المسبب؟ اللي هو البطاريه. ايش الاثر اللي طلع عنه؟ الاشتعال البطاريه. وبالتالي بنسمي مصدر الطاقه الكهربيه اللي هو المسبب والافكت. اذا زودت فرق الجهد زادت الاضاءه تاعت البطاريه، زادت الاضاءه تاعت المصباح. هذا معناته انه التيار اللي مر فيها زاد. وهذه هي العلاقه الخطيه، انه the output is linearly related او directly proportional to the input. بمعنى انه هنالك استجابه خطيه للاوتبوت مع التغير في مين؟ في الانبوت. وهذا الكلام اللي احنا حنبني عليه الوحده هذه كلها، اللي هي انه في عندي انا علاقه خطيه ما بين الانبوت والاوتبوت. خذ مثال على ذلك. عندك مصدر فرق جهد اللي هو بنسميه فولتج سورس مشبوك على دائره كهربيه. هذه الدائره الكهربيه من خصائصها انها لينيري، تستجيب استجابه خطيه، لينير سيركت. ومن اللينير سيركت هذا طلع لي تيار بمر في الحمل. يعني افترض انه عندك انت مصدر الطاقه الكهربيه اللي هو شركه الكهرباء، وطالع على جهاز عشان يشحن لك الجوال تبعك. اذا الار هي الشاحن. لقيتها هذا هنالك علاقه ما بين التيار واللي طالع على اللود. طالع من وين التيار؟ طالع من فرق الجهد، من البطاريه، من مصدر الجهد. اوكي. الان اذا مصدر الجهد تضاعف فالتيار بيتضاعف. اذا صار هذا زاد بمقدار 4 مرات، التيار حيزيد بمقدار 4 مرات. لذلك ايش بقول في حاله الفولتج سورس if I naught is linearly function of Vs، فان اذا قمنا بمضاعفه قيمه الفولتج فان التيار يصبح مضاعف.
ومن هنا جاءت هذه العلاقة، انه 2 في اس مضاعفة فرق الجهد يؤدي الى مضاعفة مين؟ التيار. نفس الكلام لو كان عندي مصدر للتيار الكهربي داخل على دائرة كهربائية، هذه الدائرة الكهربائية من سماتها انها لينير. ايش معنى لينير؟ معناته هنالك علاقة خطية ما بين الانبوت والاوتبوت، واخذت الاوتبوت اللي هو فرق الجهد على الحمل. فرق الجهد يرتبط ارتباط وثيق جدا وبعلاقة خطية مع مين؟ فرق الجهد اللي على اللود مع قيمة التيار اللي داخل، وبالتالي إذا تضاعف التيار فإن فرق الجهد اللي على اللود سيتضاعف. إذا باختصار شديد جدا، if V naught is linear function of Vs then if we double the current we will double the voltage. صارت العلاقة إنه مضاعفة التيار اللي هو السورس يؤدي إلى مضاعفة فرق الجهد اللي هو الأوتبوت. ومن هنا ممكن صياغة علاقة بتقول الأوتبوت تبعي هو بيساوي كونستانت في مين؟ في الانبوت. هذا الكونستانت رمزت له بالرمز كي، وبالتالي اذا الانبوت تضاعف بمقدار 5 مرات فالاوتبوت حيتضاعف 5 مرات. اذا انت كل ما عليك انك ايش تعرف العلاقه ما بين الاوتبوت والانبوت لما يكون 1 لواحد. الان اذا الانبوت صار 5 مرات اذا الاوتبوت صار ايش؟ 5 اضعاف. هذا الكلام بدنا نحل عليه شويه امثله وتمارين، ولكن خليني اوضح نقطه مهمه جدا. هذه النقطه اللي هي متى احكم على الدائره الكهربيه او على الاليمنت انه لينير او مش لينير. بنحكم عليه اذا تحقق شرطان. الشرط الاول بنسميه الهوموجينيتي او السكيلينج، والشرط الثاني اللي هو بنسميه الاديتيف بروبرتيز. اذا هنالك شرطين، الشرط الاول هو شرط التجانس وشرط التجميع. شرط التجانس اللي هو اللينياريتي بروبرتيز اللي درسناه قبل شويه تحققت في العلاقه هاي. homogeneity properties is if the input is multiplied by constant then the output is multiplied by the same constant. وبالتالي اذا كانت العلاقه عندك V تساوي I في R اللي هو قانون اوم، ومين هو اللي جعل العلاقه ما بين ال V وال I لينير؟ العنصر R. احنا بنعرف المقاومه الاوميه استجابتها هي استجابه خطيه ما بين الفولتج والتيار، وكل الشبات اللي درسناها سابقا كانت تتعامل مع مين؟ مع ريزيستنس، وكل دوائرنا كانت فيها ايش؟ ريزيستنس. لذلك الريزيستنس هذه هي اللي جعلت العلاقه خطيه. لذلك اذا الفولتج سورس انضرب في فاكتور اسمه كي فالنتيجه حتكون هي نفس الكيف مضروب في مين؟ في الاوتبوت اللي هو اي في ار. اما علاقه التجميع فهي كالتالي: اذا انت عندك لود وهذا اللود دخل عليه تيارين اي واحد واي اثنين من مصدرين مختلفين، فقيمه الجهد الذي تولد يساوي في، يساوي بالتمام والكمال لو انه التيار الاول حسبته لحاله وشفت التيار الاول قديش مساهمته في فرق الجهد وليكن V1، والتيار الثاني دخل على المقاومة وسبب فرق جهد اسمه V2، فإن حاصل جمع V1 و V2 يساوي قيمة فرق الجهد الذي سببه التيارين معا. إذا لو كانت V تبعتك بتساوي I1 زائد I2 في R، فأخذنا I1 في R اللي هو الجهد الناتج عن التيار الأول زائد مشاركة الجهد الناتج عن التيار الثاني، فإن حاصل جمعهم V1 زائد V2 يساوي الجهد الأصلي. هذا الكلام منطبق زي ما قلت لك على مين؟ على الريزيستور. والريزيستور is a linear element. ايش معنى linear element؟ هي عنصر في الدائرة الكهربية يمتاز انه خطي. Because the voltage current relationship satisfy the homogeneity and the additive. لكن لو تكلمت على elements اخرى زي الكوندكتور زي الكاباسيتور، هدول علاقة التيار والجهد مرتبطان مع بعض من خلال دالة في الزمن، ولذلك لا استطيع اني اقول عنهم ان هم علاقة ايش؟ علاقة خطية. لذلك مواضيعنا هذه اللي بنتعامل معها فين؟ في حالة المقاومات. كمان في شغلة مهمة جدا، بدي اياك تاخذ الباور وتطلعه برا عملية الايش؟ اللينياريتي. لانه الباور في الحقيقة بيساوي ايش؟ اي تربيع في ار او في تربيع على ار. فاذا العلاقة ما بين الباور والتيار او الباور والجهد ليست علاقة خطية، انما هي علاقة تربيعية. والعلاقة التربيعية معناته ما بقدرش انا احط ايش؟ كونستانت للاوتبوت او كونستانت للانبوت يساوي كونستانت للاوتبوت في الباور. لذلك
therefore the theorem covered in this chapter is not applied. وبالتالي لو طلب منك الباور فانت بتحسب التيار في البدايه، بتعتمد على اللينياريتي، ومن ثم بتحسب مين الباور بكل سهوله. اما بتقدرش تقول لو انا عندي دائره كهربيه لينير سيركت وعندي مصدر الصوص وفرق الجهد والتيار هو المقاومه R، فاذا مره في الحاله الاولى تيار مقداره I1 فنتج عنه باور B1 بيساوي R في I تربيع واحد. اذا مر تيار ثاني فكان الباور الناتج عنه لحال، يعني هذا الحال، فاطلع باور ايش بيساوي R في I تربيع 2. طيب لو دخلت التيارين مع بعض فستصبح العلاقه كالتالي، انه B3 ايش بتساوي I1 زائد I2 الكل تربيع في R. لما تيجي انت رياضيا تحل I1 في I2 تربيع ايش بصير؟ الاول تربيع زائد الثاني تربيع زائد الاول في الثاني في 2. وبالتالي لو انت جيت تقول B3 تساوي B1 زائد B2 فانت غلطان. ليش؟ لانه هنالك الحد اللي باللون الاحمر هذا مش موجود. لكن لو انت جمعت B1 زائد B2 ايش بيطلع معك؟ R1 تربيع، اسف، R في I1 تربيع زائد R في I2 تربيع. بينما هنا طلعت لما دخلوا التيارين مع بعض طلعت ايش؟ زائد كومبوننت جديد 2 R1 R2. وهذا الكلام جعل انه الباور is not linear related. واذا سئلت سؤال في المالتيبل تشويس او كذا فبتقول السبب لانه لم يتحقق شرط الاديتيف. شرط الايش؟ الاديتيف. في الفرق الجهد تحقق الشرط لما فرقت العناصر عن بعض، لما فرقت التيارات عن بعض واخذت الافكت لقيته يساوي حاصل اللي هو الافكت الاصلي، يساوي تاثير الافكت الايش؟ المجمل. لكن هنا لما جينا فرقناهم عن بعض ودخلناهم مع بعض لقينا الوضع ايش؟ بيختلف. اذا خاصيه التجميع لم تتحقق، اذا هذه الداله غير خطي. هذا الكلام بخلينا نحل مسائل من نوع ممتاز جدا وجديد، زي مثلا بقول لك find I naught when the voltage 12 فولت وwhen the voltage 24 فولت. ايش معنى هذا الكلام؟ لو انا طلبت منك تحل هذا السؤال مره عند ال 12 ومره عند ال 24 بدك تحله مرتين. لا، انت ايش بدك تعمل؟ بدك تحله مره واحده بس. بدك تحله بدلاله VS، وبعدين لما تطلع النتيجه لانه في لينياريتي بتحط مره 12 ومره 24 ومره اي قيمه بدك اياها. هذا الكلام عباره عن تطبيق على الدوائر الكهربيه اللي درسناها في الوحده الثانيه، كيرشوف وغيره. وبالتالي عندك انت هنا بتطلع على الدائره الكهربيه تبعتك وبتحللها. ماذا لديك؟ لديك دائره كهربيه فيها 3 مقاومات. عندك الباور سورس اللي هو فولتج سورس، وعندك اللي هو نوع فولتج سورس ولكن من نوع الايش؟ ديبندنت، وعليه قيمه جهد بتساوي 3 في اكس، والفي اكس تبعتك هي هنا. لو اطلعت على الداله هذه المطلوب منك تجيب ايش؟ اي نوت. فانت حقيقه لو اخذت الحلقه الاولى المش كرنت الاول والمش كرنت الثاني لوجدت انه المجاهيل تبعتك هي في الحقيقه مجهولين 2 بس. ليش؟ لانه اي 2 هو يساوي ايش؟ اي نوت. هذا صار عندك خبره في الكلام. وبالتالي لو انت حسبت اي 2 فانت حسبت ايش؟ خليني اكتب هذه على جنب. لو انت اجيت قلت اي نوت اللي طالبها هو صارت ايش بتساوي؟ اي 2 لان هذه المش كرنت 2. وبالنسبه لك الفي اكس هذه ايش بتساوي؟ احسنت، الفي اكس هذه مش مجهول، هي بتساوي ايش؟ اي 1 مضروبه في مين؟ في المقاومه 2 اوم، هذه بالفولت وهذه بالايش؟ بالامبير. اذا انت امامك مساله مش معقده، هي مساله من ايش؟ من مجهولين 2، المشي الاول تيار المشي الاول وتيار المشي الثاني. اذا دائما وابدا قبل ما تبدا تحل السؤال حلل الدائره، حللها بتفكيرك العميق للمعطيات الموجوده عندك. فالان بدي اخذ اللوب الاولى واطبق عليها قانون كيرشوف الاول، ابلاين كيرشوف انتو ذا تو لوب، حيطلع معي معادلتين. اتبع معايا. هكذا لما بتطبق هذه كم التيار اي 1 بمر في مين؟ بمر في 6 و2 و4، فبدي اياك تكتبهم ايش؟ 12 اي 1. 12 اي 1 ناقص 4 اي 2. اذا بدل ما تصير تكتب ايش؟ 6 اي 1 زائد 2 اي 1 زائد 4 اي 1، لا خلص كل المقاومات الموجوده في الدائره بتجمعهم، ماخذ بالك؟ والمشتركه بتطرحها زي ما قلت لك في اول محاضره. اذا صارت عندك زي ما انت حكيت 12 اي 1 ناقص 4 ايش بيساوي؟ زائد الفي اس اللي هي الباور سورس بيساوي 0. هذه المعادله الاولى. المعادله الثانيه كم مقاومه عندك؟ 4 و4 8 و8 16. اذا 16 اي 2
مين المشترك؟ ناقص 4 اي 1. وبعدين عندك 2 باور سورس ناقص 3 في اكس ناقص في اس. فصارت عندك المعادله كالتالي: ناقص 4 اي 1 كتبتها في الاول لانه الاي تحت الاي بدي اياها، وصارت زائد 16 اي 2 ناقص 3 في اكس ناقص في اس بيساوي 0. هلقيت انت بتتذكر انه الفي اكس هذه مش مجهول، هذه الفي اكس مش مجهول، فبتعوض عنها بايش؟ ب 2 اي 1، فبتصير هنا، فبتطلع معك المعادله الجديده اللي هي 10. ليش؟ لانه الثلاثه مضروب في 2 كم؟ 6، وفي عندك 4 بالسالب، صار السالب 10 16 في اس. اذا صار عندك انت ايش؟ معادلتين، واحده باي 1 واحده باي 2، وبدلاله اللي هو اذا المعادلتين تعالوا اللي بدي اياهم مين هم؟ 1 و3. اذا خلينا الان نجمع المعادلتين 1 و3، فبصير عندك الفي اس هذه والفي اس لما جمعناهم راحوا مع بعض، فبتطلع معك 2 اي زائد 12 اي 2 بيساوي ايش؟ بيساوي 0. بنجيب الاي 1 بدلاله الاي 2 بنقسم على 2، فبتطلع عندك الاي 1 بيساوي اي 1 بيساوي سالب اي 2. بنرجع بنعوض في المعادله الاولى، فبتطلع عندك سالب 6 في 12، فصارت عندك سالب 76 اي 2 زائد في اس بتساوي ايش؟ بتساوي 0. فهلقيتها بدي اجيب علاقه بدلاله اي نوت واي اس. اوكي، طيب ايش بصير عندك؟ بصير عندك سالب 76 اي 2 زائد ايش؟ في اس. اذا ودي هذا على الطرف الثاني بتصير بالموجب، فبتطلع عندك اي 2 اللي هي في الحقيقه زي ما انا قلت لك هي اي نوت. فمره بعوض عن في اس ب 12 على 76، ومره بعوض ب 24. اذا تحققت خاصيه اللينياريتي وبينت وين وظيفتها وين ايش سهولتها. اذا when the source value is doubled I naught is ايش؟ is doubled. واضحه الفكره؟ هذا بالنسبه لمين؟ لللينياريتي. اذا احنا اشتغلنا على هذا الموضوع بحيث انه نوجد علاقه مباشره ما بين الاي نوت والفي اس، عشان اصير ايش اعمل؟ اعوض عن في اس بالقيم اللي هو بده اياها عشان احسب اي نوت. وبالتالي لو كانت في اس عندك 12 فولت، هذا هي، فبتعرف انه التيار اللي حيتولد في الدائره اي نوت اللي حيمر في هذا الفرع هو عباره عن 12 على 76، ويتضاعف اذا تضاعف فرق الجهد. السؤال هذا هو تطبيق اخر ويعتمد على اللينياريتي ايضا. والدائره قد تبدو معقده، ولكن لو انت جيت اطلعت على المطلوب حتلاقيه اذا عرفت تشق طريقك. دائما المسائل هذه البدايه هي اللي بتحدد ايش؟ طريق الاجابه. اسيوم اي نوت بتساوي 1. اذا اي نوت هذه مجهوله، ولكن افترض انها بتساوي 1، واستخدم اللينياريتي to find the real value او the actual value. هلقيت الاي نوت لو انت جيت طلعت على الدائره هذه تعتمد على مين؟ على الكرنت سورس. هذا قيمتها بتعتمد على 15 مين؟ 15 امبير. لذلك ال 15 امبير لما بيطلع التيار هنا بمر في الفرع هذا، بعدين بيوصل عند العقده هذه بتفرع الى فرعين، بعدين بتفرع الى فرعين، اي نوت هو الفرع الايش؟ المنبثق منهم. الان لو انت بدك تشق طريقك من هذه بدك تحسب هنا قديش التيار، مش حتزبط معك. فبتروح انت شو بتعمل؟ بتستخدم خاصيه اللينياريتي، وبتفترض زي ما هو قال لك في السؤال انه اي نوت هذه بتساوي 1 امبير فرضا. فمجرد ما انك تعرف انه الفرع هذا مر فيه 1 امبير بتعرف فرق الجهد، لانه فرق الجهد هو عباره عن ايش؟ فرق الجهد ما بين النقطه هذه والنقطه هذه بيساوي المقاومه اللي هي 5 و3 8 في التيار. لما تعرف الفرق الجهد اللي هنا بتعرف التيار اللي نازل هنا، لما بتعرف جهد، ولما تعرف التيار اللي هنا وتعرف التيار اللي هنا بتقدر تحسب التيار اي 2 اللي مر في المقاومه 2 اوم. اذا طالما انت حسبت التيار اي 2 اوكي، تستطيع انك ايش؟ ترجع رجوع وتطبق اللي هو قانون كيرشوف مره ثانيه، وبترجع رجوع في الموضوع، فبتشوف الواحد امبير قديش خلت لك الاي سورس هذه، لانه هذه اي سورس تساوي اي 4. اذا احنا هدفنا نحسب اي 4
عشان نشوف الواحد امبير هل حيعطيك 15 ولا حيعطي لك 3 ولا حيعطي لك 5 ولا حيعطي لك 2، وبعدين بتعمل عمليه المقص بتعرف قديش اي نوت. فبالتالي خلينا نشوف السؤال. اذا هو فرض او انت فرضت انه اي نوت بتساوي 1 امبير، واخذناه 1 امبير عشان يسهل عمليه الحسابيه، فمعنى ذلك نستطيع ايجاد قيمه الجهد V1 اللي هو عند العقده V1. طيب V1 ايش بتساوي؟ حاصل جمع المقاومتين 3 زائد 5 مضروبه في قيمه اي نوت بتساوي 8 فولت. ليش عوضت عن هذه؟ لانه هو فرضناها فرضيه. طيب الان طالما عرفت انه جهد العقده V1 بيساوي 8 فولت، معناته التيار I1 هو الذي انتقل من V1 إلى 0 الريفرنس نود عبر المقاومة 4 أوم. معناته هذا التيار بيساوي V على 4 بيساوي 2. طيب الآن أنت عرفت I1 و I نوت، العقدة اللي عند V1 هذه خاشش عليها التيار I2 وطالع منها تيار I نوت و I1. إذا تستطيع أن تدرك انه بتطبيق كيرشوف كارنت لو ات نود 1 فانه اي 2 اللي انا بدور عليها بتساوي اي 1 زائد اي نوت بتساوي 3. شفت كيف الحل؟ كيف بتعرف وبتجيب اللي قبله. هل جيت انت عرفت اي 2 التيار هذا، انا بهمني اعرف جهد العقده في. طيب هل جيت انت عندك هذا التيار وعندك جهد العقده، اذا في 2 ناقص في 1 ايش بيساوي؟ بيساوي اي 2 في ار، بيساوي اي 2 في 2 اوم. اذا نطبق هذا الكلام على العقده الثانيه قانون اوم، فان 2 اي 2 ليش؟ لانه المقاومه 2 اوم. مين المسؤول عن هذه؟ تيار مسؤول عنه فرق جهد في 2 ناقص في 1. وليش اخذت في 2 ناقص في 1؟ لانه التيار تدفق من في 2 الى في 1. عوض عن في 1 بالقيمه اللي انت وجدتها اللي هي كام؟ 8 و2 في 3 ب6. اذا بيطلع عندك في 2 بيساوي 14 فولت. اذا انت عرفت في 2 حتعرف في 3 ولا لا؟ اسف، حتعرف اي 3 ولا لا؟ حتعرف اي 3 بنفس الطريقه اللي عملناها قبل هيك. اي 3 بتساوي في 2 على 7، فبصير عندك 14 على 7 بيساوي 2 امبير. طيب ال 2 امبير اللي هي اي 3 وفي عندك اي 2 قديش طلعت؟ 3. طيب اي 4 هذه، اي 4 تفرعت من وين؟ تفرعت راحت هنا عند العقده الثانيه، راحت ل 3 امبير وراحت ل 2 امبير. اذا هي في الحقيقه قديش قيمتها؟ 5، لانه التيار لا يفنى ولا يستحدث، تفرع. فهو كان في الحقيقه ايش بيساوي؟ بيساوي 5 امبير. اذا الباور سورس هذا لو كان 5 امبير كان اعطاني تيار اي نوت فرضا بيساوي 1 امبير، لكن هو ما كانش، كان هو 15. فمعناته التيار اي نوت في الحاله هذه حيتضاعف 3 مرات زي ما تضاعفت قيمه الجهد، فحيصبح عندك انه التيار تبعك يساوي اللي بيعطيك 15 هو 3 امبير. اذا هذه عباره عن احد التقنيات السهله والبسيطه لاستخدام قانون كيرشوف وقانون اوم في الوصول الى قيمه التيارات في اي فرع من خلال افتراض تيار معين ومن ثم العوده لايجاد التيار الحقيقي. على هذا الغرار بدي اترك لكم هذه المسائل، وهي كلها بتعتمد على اللينياريتي. 4 اسئله بدي اياك تتدرب عليهم كويس، يعني لو انت فكرت في فكره الحل عشان يوم ما نحلهم مع بعض ودiscussion تكون انت جاهز لهذا الموضوع. طبعا هيك بتكون المحاضره رقم 17 اكتملت، ونلتقي في المحاضره رقم 18. وحتى ذلك الحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.